موقع أنصار الحشد الشعبي يقدم جديد مصطفى الربيعي. يا عراق الهاجرة ولدك أكيد، ولو نكرة وطيبتك وإحسانك، فرق بين الواقف بصدر الرصاص، فرق بين الما تعجب الوانك. يا عراق الهاجرة ولدك أكيد، ولو نكرة وطيبتك وإحسانك، فرق بين الواقف بصدر الرصاص، وفرق بين الما تعجب الوانك. وين يا الناس الملح، وين يا العايب جرح، الوضع ما ينصلح الا بيك واني. الفرح عني بعد، تروح ما ترجع بعد، وين مو هذا الوعد ما تقول اخواني. وين يا الناس الملح، وين يا العايب جرح، الوضع ما ينصلح الا بيك واني. الفرح عني ابتعد، تروح ما ترجع بعد، وين مو هذا الوعد ما تقول اخواني. وين مو جرح الحشد ينزف شباب، وانت تتباهى بصور يونانك. وين مو جرح الحشد ينزف شباب، وانت تتباهى بصور يونانك. إنتاج أنصار الحشد الشعبي. يا المهاجر وين مجروح العراق، عفت ابوك ولا يذب جيرانك، بدل ما تعبر حدود وما تخاف، كنت تعبر ساتر ويا اخوانك. يا المهاجر وين مجروح العراق، عفت ابوك ولا يذب جيرانك، بدل ما تعبر حدود وما تخاف، كنت تعبر ساتر ويا اخوانك. بيك دارت اشكثر، وين ناوي عالهجر، الوطن ما مستقر وانا وحدي الباقي. ترجع وتحتاج لي، وين ما عندهم علي واسفة وانت عراقي. بيك دارت اشكثر، وين ناوي على الهجر، الوطن ما مستقر وانا وحدي الباقي. رايح وما تردلي، ترجع وتحتاج لي، لك وين ما عندهم علي واسفة وانت عراقي. لا يا ابوي وحابتك قلبك كبير، انسى كل من ما وقف والخانة. لا يا ابوي وحابتك قلبك كبير، انسى كل من ما وقف والخانة. إنتاج أنصار الحشد الشعبي.